السلام عليكم الغزالات ديالي. كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. كنتمنى منكم تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، ودوزوا نهاركم بخير وعلى خير. كنتمنى منكم تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخر. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم ومن البارطاج ديالكم والكومونتيرات ديالكم حتى هما. اليوم من خلال العنوان عرفتوا شنو هي الوصفه ديال الكحبه، او ما يعاني بالكحبه في هذا البرد. كل شيء مرض يا ربي السلامه. حتى انا مرضت، الوالده ديالي مرضات، الدار عندنا كلها مرضات بهذا هذا المرض ديال الكحبات ديال الرواح. كل شيء مرض يا ربي السلامه. الله يشفي جميع المسلمين ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم واحد الوصفه ديال الكحبه رائعه مني انا. دابا عام فاش اكتشفت هاد الوصفه وليت متبعه هي. كنت دائما كناخد 4 سيروات حتى 3 سيروات، ما كيديروا معايا حتى شي حاجه. الوصفات ما كيديروا معايا حتى شي حاجه. يعني كتبقى فيا شهرين، شهر، بعد مرة 3 شهور، والله كتبقى شاده فيا الكحبه بزاف. واكتشفت واحد الوصفه وجيت نشارك معاكم بمكونات بساط كيكونوا موجودين في كل بيت. عندنا الكمون البلدي، جيبيه نقيه طحنيه على يدك. عندنا العسل طبيعي، عندنا زيت الزيتون. ما كانش عندك العسل بلا ما ديري غير زيت الزيتون والكمون. هذه الوصفه من 4 سنين والفوق جميع الاعمار كتناسبهم هذه الوصفه. من 4 سنين والفوق زوينه هذه الوصفه، زوينه. العسل لما كانش عندك العسل بلا ما ديريه ولا ديري في بلاصتو الثومه. شدي الثومه سلقيها، خليها تنشف واحد شويه وخلطيها مع المكونات الكمون البلدي وزيت الزيتون. نبداو على بركه الله. شدوا الكمون خلطوه مع العسل ونزيدو عليه الزيت. مكون الثالث زيت الزيتون. على الكميه اللي قديتي انت بقاي متبعاها. هاد الوصفه زوينه رائعه للبرد. نخلطوا دابا كلشي، نمزوهم ونديروهم في شي قرعه. تبارك الله انت كميه كبيره كتعطي. هاد الوصفه غديريها 3 المرات. 3 المرات. فطري معلقه كبيره بالنسبه للكبار. بالنسبه للصغار معلقه صغيره تتفطري وتغداي وديري وهزي معلقه كبيره. فطري وهزي معلقه كبيره، تعشي وهزي معلقه كبيره. رائعه. ولكن لبسي مزيان تلبسي وتغطي راسك حتى الراس. لا خليتي شعرك عريان كيدخل البرد. بحال ما كديري حتى شي حاجه، كضربي كلشي في الزيرو. هاد الوصفه كما شاركت معكم رائعه. انا مجرباها، راه زوينه بزاف. مجرباها. دابا غنديرها في قرعه. ما ديريهاش في الثلاجه، حيت الا درتيها في الثلاجه وجبدتيها بارده وانتي فمك سخون وفك الكحبه وتديري بحال كتخوي الماء في الرمله. خليها فيه المطبخ، حراره المطبخ عاديه 3 المرات. بغيتي تاكليها ما بين مثلا، بغيتي تاكليها في نصاصه الليل مثلا، بقيتي تكحبي بزاف كوليها. وحتى اللي عنده الحساسيه، ديك الحساسيه الخفيفه، ماشي الحساسيه اللي كتكون بزاف، اللي كتكون شاده. يعني ديك الحساسيه في وقت البرد كتبقاي تكحبي، مره تشدك بزاف، مره يعني كتبقى فك الكحبه. ديك الكحبه الخفيفه كتحسي بقراشتك دائما ناشفين عليك، حتى هذه كتليق ليهم. مالين ديك الحساسيه الخفيفه حتى هي زوينه. و عاوتاني واحد الوصفه اخرى غنمليها عليكم هكا بفمي. شريحه ديك الكحله اللي كتكون عندهم مال العروبيه كيكرموها بوحدهم. هاديك
تاع الكرموس الكحل، شديها غسليها وبخريها مزيان وديريها في الزيت العود والثومه. شدي الثومه هكاك فصوصه ولوحين في القرعه وكبي عليهم زيت العود وشربها. هذا بالنسبه اللي عندهم الحساسيه، ولكن تبعوها مده كبيره بحال يستعملها كوجبه، بحال فطور غدا عشاء، بحال هكاك ياكلها مزيان ويتبع. يعني ماشي يبقى غير ندير على الطبيب، انا نمشي حتى الطبيب غيعطيني دواء، حتى الدواء ديال سميتو يعني كيعطيو حتى هما فائده، كيعطيو زوينين رائعين. كنتمنى منكم تجربوا الوصفه وتردوا عليا ان شاء الله بحول الله. وكنتمنى منكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وان شاء الله غنشارك معكم جميع الوصفات ان شاء الله بحول الله. غير ما بقيتش لحت هاد الايامات حيت كنت شويه عيانه، الدار الله يحفظ كلها مريضه، كنطيح انا والام ديالي، نط طاح الاب ديالي والاخ ديالي. عرفتي هاد المنزله يا ربي السلامه، الله يحفظ جميع المسلمين، الله يحفظ جميع الامهات. زوينه هاد الوصفه. يلا مع السلامه الى فيديو مقبل ان شاء الله.